Bonjour chers élèves. Donc اليوم غادي نبداو التصحيح ديال الفرض المنزلي وغنبداو بهاد الكيستيون بازيك، أسئلة مستقلة اللي كاينين في الأول ديال الفرض المنزلي. دونك في كيستيون 1 مطلوب لنا أننا نلقاو دومين دو ديفينيسيون ديال بعض الدوال. دونك عندنا الدالة الأولى f de x qui est égale à 3 moins racine de 2 moins x. دونك هنايا المشكل فين كاين كيكون هو داخل الجذر، بحيث ان داخل الجذر خصو يكون ضروري خصو يكون عدد موجب. اذا خصنا نلزمو هادشي هذا في الدومين ديفينيسيون. خصنا نقولو الدومين ديفينيسيون هو مجموعة ديال الاعداد بحيث جوج ناقص اكس خصها تكون اكبر من او يساوي صفر. دونك حنا كنهتمو باكس، دونك كنحاولو نلقاو شنو هما القيم اللي يقدر ياخد اكس. دونك هنايا نمشيو بشويه بشويه. دونك غنديو جوج للجهه الاخرى تعطينا ناقص اكس كبر من ناقص جوج، وغنلقاو ان اكس صغر من جوج. اون فا ملتيبلي بار موان 1 دي دو كوتي. دونك هاد ليكسبرسيون هادي غنكتبوها سو فورم دانترفال. شنو غتعطينا؟ دونك غتعطينا المجموعه التعريف هي المجال موان لانفيني دو. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. يعني كاع لي زيماج خصهم يكونوا هنايا. الا مشينا مثلا خدينا ليماج، بغينا ناخدو ليماج ديال 3 امبوسيبل، ما غنلقاوهاش، غتعطينا ايرور. دونك هادي بالنسبه لا فونكسيون اف. بالنسبه لا فونكسيون جي دو ميم. دونك عندنا غاسين اكس كاري موان 1. نفس الشيء داخل الجذر خصو يكون عندي عدد موجب. دونك خصنا نقولوا ان الدومين ديفينيسيون هو مجموعه ديال الاعداد بشرط ان هاد التعبير هذا خصو يكون موجب. ما كناخدوش الجذر كامل، خصني ناخد غير اكس كاري موان 1، غير داكشي اللي داخل الجذر. دونك هنايا عندنا مجموعه من الطرق باش نخرجوا نخرجوا هاد المتفاوته هذه او هاد المتراجحه. دونك ممكن باش بصفه عامه شنو ممكن نديرو؟ كنديرو اون ريزو ليكواسيون x كاري موان 1. دونك غديرو دلتا غتلقاو دلتا اكبر من صفر. الحلول اللي غنلقاو هما ايفيدون، اللي هما هنايا هما واحد وناقص واحد. وهنايا بما ان متراجحه غنحاولو نلقاو جدول اشاره ديال x كاري موان 1. دونك عندنا هنايا موان 1، هنايا 1، سا سانيول في موان 1 و 1. والاشارات كنختارهم على حسب لو نومبر اللي كيكون حدا اكس كاري. هنا عندنا اكس حدا اكس كاري كاين 1 موجب، اذا هنا كنديرو خارج الجذرين كنديرو بلس، وداخل الجذرين كنديرو موان. دونك بما ان عندي هنايا بغيت نحل متراجح اكبر من صفر، دونك الحل اللي غيكون عندي هنايا شنو هو اللي غيكون في الدومين ديفينيسيون، هو من موان انفيني لموان 1. موان 1 انكلو بطبيعة الحال. علاش؟ لان عندي او يساوي اونيون 1 بلس لانفيني. هذه بالنسبة لا فونكسيون جي. بقات لنا لا فونكسيون اش. دونك x sur x carré moins x moins 6. توجور دومين ديفينيسيون هو مجموعة من الأعداد. هنا شنو المشكل عندنا؟ المشكل عندنا هو أنه كنعرفو أن في المقام ما خاصش يكون عندي زيرو. دونك هادشي اللي هنايا خاص يكون كيخالف الصفر. دونك هاد الشرط اللي عندي هو أن x كاري موان x موان 6 خاصها كلها تكون كتخالف الزيرو. بطبيعة الحال هادي x كاري موان x موان 6 غنجيو غنديرو بحال اللي درنا قبيله، ونديرو اون ريزو ليكواسيون. غنحلو المعادلة.
راه في الحقيقة ما عندناش معادلة، راه عندنا العكس ديال المعادلة. مي حنا غنحلو معادلة وعاد ديك الساعة نرجعو للشرط اللي عندنا. دونك هذه معادلة من الدرجة الثانية، غنحاولو نديرو دلتا. دونك الدلتا هنايا بي او كاري سي ان موان 4 فوا ا اللي هي ان فوا سي اللي هي موان 6. دونك ça fait 1 plus 24, ça fait 25. Donc delta est supérieur à 0. Donc l'équation a deux solutions. x1, donc il y a 1 plus 5, et racine de 25 c'est 5 sur 2. Et 6 sur 2, ça fait 3. On a aussi 1 moins 5 sur 2. Ça fait moins 4 sur 2, ça fait moins 2. نورمالمون حنا لقينا يساوي، مي حنا عندنا يا يخالف. دونك هنايا اكس ما خصوش يساوي 3 و اكس ما خصوش يساوي موان 2. دونك شنو هي مجموعة التعريف؟ هي كاع الأعداد من غير موان 2 et 3. Voilà, donc pour la première question, هادشي اللي كاين. On va passer à la deuxième question. Deuxième question, on va étudier la parité. Donc la parité, c'est de déduire si la fonction elle est paire ou elle est impaire ou il n'est ni paire ni impaire. Donc on va prendre la fonction f qui est x3 plus 2x valeur absolue de x. Donc pour vérifier la parité, donc on doit vérifier deux conditions. Donc le domaine de définition doit être symétrique. Ça veut dire si x appartient à un domaine de définition de cette expression, de cette fonction, c'est R. On a évidemment moins x appartenant à R. Les x et les moins x المقابلات ديالها خصهم يكونوا في مجموعة التعريف باش يكون عندي هنايا لا سيميتري، باش ممكن تكون عندي سيميتري. غنمشيو نحسبوا اف ديال موان اكس. غنعوضوا ب x بموان x. Donc c'est tout simple. كنجيو نبسطو هنايا موان x على بيسونس 3 تعطينا موان x على بيسونس 3. هنايا لا فالور ابسولي دو موان x سي لا فالور ابسولي دو x. هنايا غتبقى لنا واحد الموان. On va factoriser par moins, ça va nous donner x3 plus 2x valeur absolue de x. Ça, c'est la fonction f. Donc ça, on a trouvé que f de moins x est égal à moins f de x. Alors f, c'est une fonction qui est impaire. Donc pour la fonction f, donc on a la a, on a b. F de x est égal à 1 sur x carré plus 1. Ce sont des questions basiques et simples. Donc on a domaine définition, on doit trouver toujours domaine définition. Donc domaine de définition tel que le dénominateur ne doit pas être égal à 0. المقام مخصوص يكون كيساوي صفر. Donc x زائد واحد كيخالف صفر. هنايا كاينين بزاف ديال الطرق باش تلقاو الدومين ديفينيسيون. يا اما غدير دلتا وغتلقى ان هادشي هذا صغر من الصفر. في هاد الحاله شنو كنقولوا ان المعادله ما عمرها ما غتساوي الصفر. كنقولوا ان ما كاينش شي حل بحيث اكس كاري زائد واحد غيساوي صفر، يعني ان ديما غتلقى ان اكس كاري زائد واحد تخالف الصفر. دونك في هاد الحاله غنستنتجوا غنقولوا ان مجموعة التعريف شنو هي ار. حيت كاع الاعداد باش ما عوضتي ما عمرك ما تلقى ان هادشي هذا كيساوي صفر. الطريقه الثانيه هو اننا غنقولوا on a x carré est supérieur à 0, c'est évident. X carré plus 1 est strictement supérieur à 0.
donc il ne va jamais égal à 0. Donc, d de f, c'est R. Et une troisième méthode, c'est on va faire x carré est égal à moins 1. Ça, c'est impossible, c'est toujours différent. Donc, puisque c'est toujours différent, alors le domaine de définition, c'est R. Donc, puisque c'est R, la première condition est vérifiée. La deuxième condition, on va calculer f de moins x. C'est tout simple. Moins x au carré plus 1, qui est égal à 1 sur x carré plus 1, qui est égal à f de x. Alors, f, elle est paire. Puisque f de moins x est égal à f de x. Pour la troisième, f de x est égal à x sur x carré moins 1. مجموع التعريف دي دو اف، الشرط اللي خصو يكون عندي هو ان المقام ما خصوش يكون كيساوي الصفر. دونك هادشي راه درناه شحال من مرة. دونك هاد المعادلة هادي اكس كاري موان زان تيغال زيرو، راه فايتين درنا ليها الحل، لقيناها موان ان و موان زان. دونك هنايا مجموع التعريف هي ار مع هذا موان زان اي. دونك هنايا خاصنا نشوفو واش هادشي كيحقق، نكتبو هادشي على شكل مجال. دونك غتعطينا هنايا موان انفيني موان زان union moins 1 1 union 1 plus l'infini. هذا هو مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هاد. هاد المجموعة التعريف هو سيميتريك ابارامون وي، بويسكو عندي الجزء الاول غيكون من هنا، غيكون من الزيرو هنايا حتى لهنا، والسيميتريك ديالو غيكون من هنايا، يعني كاينه اون سيميتري. خاصنا نبينو عليها. كيفاش غنبينو عليها؟ غناخدو مثلا غناخدو نقولو اكس انه كينتمي لهاد المجموعه التعريف هادي دي دو اف هادي اللي عندي، وغنشوفو واش حتى ناقص اكس حتى هي، غنحاولو نلقاو واش حتى ناقص اكس كتنتمي لدي دو اف. شنو معنيش اكس كينتمي لدي دو اف؟ يعني ان اكس خصو يكون كيخالف ناقص واحد، اي اكس خصو يكون كيخالف واحد. سي بون، مزيان. هنا غنجي مباشرة غنقول ناقص اكس، غنضرب الناقص في الطرفين. هنا غنخدم بحال كنخدم على معادلة، غتعطيني انا ناقص اكس غتكون كتخالف واحد، اي ناقص اكس كتخالف ناقص واحد. ناقص اكس كتخالف واحد وناقص اكس كتخالف ناقص واحد هو نفسه، يعني ان هاد ناقص اكس هذا راه كينتمي لهاد المجموعة التعريف اللي هي شنو الخصائص ديالها؟ هو انها فيها اعداد اللي هما كيخالفوا ناقص واحد وكيخالفوا واحد، يعني ان لقينا ان ناقص اكس كتنتمي لمجموعة التعريف. دونك هذا الشرط الاولاني، دونك خصكم تنتبهوا ليه منين كيكون مجموعة التعريف ما كتكونش ار. الشرط الثاني هنايا راه ساهل عاوتاني. دونك اف ديال موان اكس غنعوضو اكس بموان اكس غتعطينا موان اكس سور موان اكس او كاري موان زان. دونك هنا غتعطينا موان اكس سور اكس كاري موان زان، غتعطينا اكس كا اكس موان، غندير موان هنايا سور اكس كاري موان زان. دونك هادشي شنو كيعني؟ كيعني ان تيغال ا موان اف دو اكس. Ça veut dire que f, elle est impaire. Voilà pour la question 2. Donc, pour la question 3, on veut étudier la valeur minimale. La valeur minimale. Minimale.
d'une fonction. Donc, pour trouver la valeur minimale d'une fonction, généralement la fonction f de x, هاد la valeur minimale شنو كتكون؟ كتكون هي واحد الفالور اللي هي صغر من الدالة كلها. إلا سمينا مثلا f ديال واحد النومبر a، خاص تكون f دو a صغر من الدالة كلها، حيت x كتنتمي لمجموعة التعريف مثلا على الدالة كلها. إلا لقيت شي تعبير بحال هكا كنقول أن f دو a c'est une valeur minimale. مزيان. دونك عطينا واحد لا فونكسيون h اللي هي x بلس 1 sur x. مطلوب منا أننا نحسبو بعض الصور. هنا غنحسب انايا غير الصورة اللي كتهمني هنايا هي الصورة ديال واحد. الصورة ديال واحد غنحسبوها هنايا، نعوضو بواحد. واحد زائد واحد على واحد هي واحد زائد واحد اللي هي جوج. مزيان. دونك هادي ا. بي قال بين ان جوج هي لا فالور مينيمال. مونطري كو دو اي لا فالور مينيمال. فالور مينيمال. دونك كومون مونطري كو دو اي فالور مينيمال؟ خاصني نبين ان جوج هي صغر من الدالة. هنايا الدالة هي اش. دونك هنايا باش نبين ان جوج صغر من الدالة غادي نحسب الفرق ديالهم اف دو اكس اش دو اكس ناقص جوج. دونك غنحسبوها هنايا هي اكس زائد واحد على اكس ناقص جوج. غنوحد المقام غتعطيني اكس كاري بلس 1 موان 2 اكس سور اكس. غنلقى هنايا غنقادها غنلقى اكس كاري موان 2 اكس بلس 1 سور اكس. غنزيد نبسطها غنلقى x moins 1 au carré. C'est une identité remarquable sur. دونك غنكتبها هنايا. بلا ما نمسح هادشي هذا. دونك غنلقى ان h de x moins 2 تيغال x moins 1 au carré sur x. مزيان. دونك في لينونسي ديال التمرين عطاونا ان x كينتمي للمجال 0 بلس لانفيني. هذا هو المجال اللي غنخدمو عليه. دونك هنايا x كينتمي ل 0 بلس لانفيني، اذا x كي داير الي بوزيتيف موجب. هادي ايدونتيتي ريماركابل تيغالا لو تو او كاري، دونك بوزيتيف x موان 1 او كاري الي بوزيتيف. دونك هاد التعبير هذا كامل كي داير الي بوزيتيف. دونك باسكو غنكتبو هادشي هذا. دونك لقينا ان h de x moins 2 est supérieur à 0. Donc h de x est supérieur à 2. يعني أن جوج هادشي pour tout كيف ما بغا يكون x من المجال 0 بلس لانفيني. دونك هادشي اللي كندرسو حنايا غير في المجال 0 بلس لانفيني. دونك جوج هي أقل قيمة للدالة في هاد المجال هذا. إذا وهنايا جوج نقولو أن 2 est une valeur minimale. Minimale sur 0 plus l'infini. هاد دو هادي راه خصني نسميها هي اش دو 1. دونك هنا اش دو اكس كبر من اش دو 1. خاصني نكتبها بحال هكا باش نكتبها بحال لا بروبريتي. نرجعو للكور باش تفهم اكثر. فوالا دونك هادشي اللي كاين. نتلاقاو في التمرين الموالي.